طالبت الجماهير والفنانة إليسا منذ مدة بحذف أغنيتها المشتركة مع سعد المجرد من أول دقيقة بعد الحكم الأخير عليه الذي أصدرته محكمة فرنسية بالسجن 6 سنوات على خلفية دعوى قضائية أقامتها عليه فتاة فرنسية بتهمة التعنيف والاغتصاب. رد إليسا جاء مفاجئا لجمهورها خلال حفلها الأخير بجمهورية الدومينيكان، إذ كان مخالفا لما توقعه وانتظره الجمهور، فقد تجاهلت مطالب متابعيها بحذف الأغنية، بل قامت إليسا بتأدية أغنيتها الديو مع سعد المجرد من أول دقيقة على المسرح، ولم تكتفي بذلك فقط، بل عرضت فيديو كليب الأغنية الذي حصد أكثر من 300 مليون مشاهدة على قناة اليوتيوب. جماهير إليسا انقسمت إلى قسمين، فمنهم من رأى أن أداءها للأغنية هو دعم مباشر لسعد المجرد في محنته، ومنهم من رأى في الأمر مجرد أداء لأغنيتها التي عرفت نجاحا كبيرا ليس إلا. جدير بالذكر أن محاكمات سعد المجرد أخذت مجرا غير متوقع، خصوصا بعدما كشفت المحكمة عن عدم وجود دلائل تثبت ما تعرضت له المدعية وظهور أطراف أخرى في القضية، فيما سعد المجرد الذي يؤمن ببراءته دفع أوراق طلب الاستئناف للمحكمة على أمل تبرئته من كل ما هو منسوب إليه.